يارا. ها. قومي جيبي البطانيه السوداء. ليش؟ جيبيها وتعالي. والله يعني اجيبها؟ اي. والله ما ادري شكو ورا ابوي. جبت البطانيه، هسه انا شايل بطانيه وراح اروح لابويا، بس شنو الجو ثلج. ما يا ابيو. يلا. جبت لك اياها. اي جيبي، يلا صعدي. هاك. صعديها بالسياره، نروح شغله شوي ونرجع. شنو هي الشغله؟ صعدي. يلا. يلا نزلي. يلا بطانيه وتعالي. بدها تشكيله بعد نجيب بس لحظة شبعانه. باي باي. من الضيم جاي تدخن هم، ما راح اجوز والله. هسه يلا ارتاحيت، لان من شفتها لهسه انا كنت اشعر بالبرد وكان اكو ثقل هيك على صدري. اي والله هسه غطيتها.